بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. سنة الله في الذين خلوا من قبل. سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. سبحان الله. وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما.
رسالات يا صاحب النغمات، أحسنت أثبتت. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. أجودت، أحسنت يا شيخ، جميل يا حبيبي، جميل ما شاء الله. وكفى بالله حسيبا. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. سنة الله في الذين خلوا من قبل ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. نعرہ تکبیر، آواز قرآن، پیغام قرآن، مدارس قرآنیہ، قاری قرآن، نعرہ تکبیر. أحسنت، أجودت يا حبيبي، ما شاء الله، جميل. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. سبحان الله. وكفى بالله حسيبا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ويخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. جميل، أجودت، أجملت، أجمل الصوت، صاحب النغمات، ما شاء الله. نعم الأداء، نعم الأداء. ما كان محمد أبا
رجالكم ولكن ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله. أحسنت أجرا. ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. ما أجودت أجملت يا حبيبي، أحسن الأداء كمان. أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. اذكروا الله ذكرا كثيرا. ما شاء الله جميل جميل يا محمد. هو الذي يصلي عليكم هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور. هو
أحسنت، أجودت، عجيب عجيب، شيء عجيب. تحيتهم يوم يلقونه سلام. شيخ متولي. وأعدت لهم أجرا كريما. يا أيها النبي يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا يا أيها النبي يا أيها النبي وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. يا أرسلناك شاهدا يا أيها النبي يا أحسنت، أجودت. وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا.
وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله. नारे तकबीर, आवाज़ कुरान, कारी कुरान, नारे तकबीर। توكل على الله وكفى بالله وكيلا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على أحسنت، أجودت، أجملت، جميل. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا
عبد الحادي العرباوي نعرة تكبير. أحسنت أجودت يا شيخ حبيبي، أحسن الأداء. وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا تطع المنافقين وتوكل على الله. جميل جميل. وكفى بالله وكيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها وما بناها. يا شيخ أحسن الأداء. جميل جميل. نعم العداء. سبحان الله. ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها ما شاء الله ما شاء الله يا حبيبي. لست عليك لست عليك. والسماء وما بناها
ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها صدق الله